السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الحفلة، أساتذتنا الكرام وضيوفنا العظام وحضرة الحكم، أريد أن أخطب أمامكم خطبة عربية حول الموضوع فضيلة العلم. أيها المستمعون، إن العلم له فضل كبير وأهمية كثيرة في حياة كل إنسان، وهو نور يستجيب به في أموره الدينية والدنيوية، وهو كالروح في حياته يحتاج إليه الإنسان في معرفة ربه ورسوله ودينه، وهو لا يقل أهمية عن الطعام والشراب، لأن الطعام غذاء أجسامنا، لكن العلم غذاء لأرواحنا، والجسم لا يستغني عن الغذاء. إن فرطت في العقل ستهلك، وإن فرطت في العلم ستموت، وإن كنت حيا، لأن الجاهل ميت في الحقيقة. وبالعلم يصلح حال الأفراد وحال المجتمعين، وبه تتقدم الأمم وتتقوى على غيرها. لذا اهتم دين الحنيف بالعلم أعظم الاهتمام. يقول الله عز وجل في أول ما نزل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. سورة العلق نظرا إلى أهمية العلم وفضله وضرورة الإنسان إليه أوجب الإسلام طلب العلم على كل مسلم ومسلمة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. وطلب الله من نبيه صلى الله عليه وسلم: من يستزيد من العلم، فقال سبحانه وتعالى: وقل رب زدني علما، في سورة طه. ومما تتضح به أهمية العلم احتياج المسلمين إليه قبل كل شيء، أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل لمن لم يستطيعوا فداء نفسه من أشر بدر أن يعلم عشرة مسلمين لقاء حريته. وكذا جعلت الخيرية في الأمة لمن تفقه في دين الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه مسلم. ودعا النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس يقوله: اللهم فقهه في الدين. رواه البخاري. وذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون، وفي الختام أدعو الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لطلب العلم وفهم فضيلته وأهميته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.